كيف ما كتشوفوا كنصور لكم جميع الشوارع ديال بولونيا. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ وكيف ما كتشوفوا دابا بدينا في الشوارع ديال بولندا الرائعة والجميلة والجذابه والخلابه. هنا مكان الرسامين لكي يستطيعوا بيع لوحاتهم. طبعا كيف ما كتشوفوا هنايا الابداع، الفنون التشكيليه، اللوحات، يعني من اروع واجمل ما يكون. شوفوا اللوحة كيفاش دايره، يا سلام على الروعه، يا سلام على الجمال. كيف ما كتشوفوا كنصور لكم جميع الاماكن من جميع الزوايا باش نقدر نوصل لكم كراكوف كيفاش دايرة والناس كيفاش دايرين، ما شاء الله، الشوارع الرائعه. تخيلوا معايا البلاصة شنو فيها. المهم كيف ما كتشوفوا غادي نصور لكم المدينة ديال كراكوف، هذه البداية ديالها كيف ما صورتها لكم انا. شوفوا الجمال ديال الشوارع كي دايرة، الناس زاهيه. كيف ما كتشوفوا هنا كيتباعوا النونوسات، واحد الفرا هنايا حدا الباب. هذا هو ال centre ديال كراكوف كما كتشوفوا. هذه هي الكنيسة، هنا الكنيسة. المهم ما كنهضرش بزاف، ما عرفتش علاش، غادي نحاول ما امكن نبقى نهضر معكم ونوريكم شحال من حاجة. هذا واحد ال marché اللي فيه الكهرمان، النقره مشله، الجلد، بزاف ديال الحوايج. انا غندخلكم ليها باش تشوفوا. حتى هما عندهم الحمام بحال كازابلانكا. Sorry, but you have so beautiful. واحد البنوته جات عندي دابا قالت لي شحال انت زوينة، كاع نتوما ما كتقولوش ليا كاع انا زوينة، انا ما كنتش عارفه واش انا زوينة. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الحمام، شوفوا الناس كيصوروا، شوفوا كلشي زوين، شفتوا؟ المهم كيف ما كتشوفوا هنايا هي المدينة، هذه هي المدينة ديال كراكوف، من اجمل ما يكون، رائعة جدا. هنايا طبعا العربات كيف ما كتشوفوا كل عربه بالرقم ديالها. شوفوا ما شاء الله الاحصنه، الالوان ديالها الزاهيه الجميلة، المزركشه، في المارو، في الكحل، في الرمادي، في الابيض. بلاتي نزيد معكم الهي باش تشوفوا مزيان ما شاء الله تبارك الرحمن. والجماليه ديال اللباس ديالهم التقليدي، يعني كل بلاد ما شاء الله كتمشيو ليها كيكون فيها من، يعني كيكون فيه يعني تنو thank you. كتقول لي مسكينه واش تركبي معانا، من اجمل ما يكون. شوفوا التقليد، شوفوا التقاليد ديالهم، شوفوا اللباس ديالهم، شوفوا الطرابش ديالهم كيفاش لابسين، كيفاش مقادين، كيفاش، يا سلام. شوفوا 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 الجمالية، شوفوا الروعة، شوفوا. دابا هذه الدخلة ديال السوق، ديال ماشي السوق وانما ال marché، ماشي ال marché ما عرفتش كيفاش غادي نقولوا ليه، ديال الكهرمان والصناعة التقليدية ديالهم. كيف ما كتشوفوا هنايا الجلد، ما يخص الجلد، من الصباط، من الحذاء، من الحقائب، من العلاقات ديال السوارت، البزاطم، كلشي كاين. كيف ما كتشوفوا الكهرمان كاين هنا، الخواتم، العلالق، يا لا الروعة ويا لا الجمالية. هذا سميتو الكهرمان، والنقره، النقره سميتها silver، وحتى الذهب كاين، كلشي موجود. والرقم ديال هذا المحل هي 29 29. اللي بغى يجي لهنا يتقدى في هذا المحل مرحبا به، يجي كيف ما كتشوفوا، يا لا الروعة ويا لا الجمالية. هنا الاعمال ديال اليدوية، هنايا الفولارات اللي خاصين بيهم هما الدومه شوفوا الجمال، شوفوا الاعمال اليدوية. انا معكم كيف ما كتشوفوا دابا، من اجمل ما يكون في هذا المكان هذا. كلشي فيه الالعاب، فيه المجوهرات، فيه كلشي، كلشي جميل جدا، كلشي رائع. الصراحة انا كنحماق على هذا الشيء هذا، وخصوصا الاحجار الكريمة والعقيق وداك الشيء. شفتوا الجماليه؟ شفتوا الروعه؟ يا سلام. المهم بقاو معنا، ما تسدوش، ما تزابيوش، انا معكم نصوركم جميع. Oh putain, c'est cher. Oui, c'est 100 balles. Oh non, c'est cher. Ouais, on divise. كيف ما كتشوفوا، من اروع ما يكون. جماليه. هذا هو سوق الكهرمان، كيف ما كتشوفوا من اروع ما يكون. شوفوا الجماليه. كما كتشوفوا الجمال ديال هاد المدينة هذه، مدينة تاريخيه، مدينة تاريخية من اكثر المدن اللي باقي فيها الاصالة والتاريخ ديال بولندا، اللي ما تغيراتش. مثلا بقاو فيها داكشي ديال الاصل، فهمتوا؟ ما غيرتوش الحرب، ما غيرتو حتى شي حاجه. كيف ما كتشوفوا المقاهي وكلشي، فيما مشيتي عندهم الحمام، حتى هما عندهم الحمام. كيف ما قلت لكم، معالم تاريخية قديمة بزاف والسياحة فيه بزاف بزاف. الناس السياح، كيف ما كتشوفوا، الناس ديال الدول العربيه، الناس اوروبا، الناس ديال جميع البلدان كيتلاقاو هنايا في كراكوف، بالحكم ان هذه المدينة هذه ماشي هي العاصمة ديال بولندا. العاصمة ديال بولندا هي وارسو. كيف ما كتشوفوا الجمال، يا سلام. لقد كيف ما كتشوفوا هنايا، شوف شوف الجمال، هادشي كله حلويات. شوفوا الجمال، شوفوا الروعة، يا سلام. تخيلوا هذا المحل كله انه والريحه ديال الحلويات، يا سلام. خصني ناخذ شي حاجه. عقلت على المسكه. تخيلوا معايا. واو، شوفوا شوفوا الجمال، شوفوا. دلاح. هادشي كله كيف ما كتشوفوا كله حلويات في حلويات. هاد المحل خاص بالحلويات، وضروري اللي جا لبولندا يدوز على هاد المحل، من اروع ما يكون. شوفوا الجمال، شوفوا الروعة، شوفوا. شوفوا الجمال من القارورات باش كديروا الحلويات. وهنا الشارع كيف ما كتشوفوا. اللي بغى يجي ليه راه هنا في كراكوف. صافي، هنا اماكن الكهرماء كيف ما كتشوفوا، فيما مشيتو راه كاين الكهرماء هنا في بولندا. تا هنايا كيف ما كتشوفوا البني ديالهم، البني. تخيلوا معايا هنايا هاد البلاصة خاصة بالمدالك والطوابع ديال الحلويات، الجمالية ديال المجوهرات ديالهم، يعني الروعة فيهم حيت فيهم الاختلاف بزاف. اواني الفخار كما كتشوفوا. هاد البلاصة فيها الاله ديالهم كيف ما كتشوفوا، لا اله الا الله محمد رسول الله. هانتوما كيف ما كتشوفوا من الجمالية والروعه ديال الطبيعة مع الاصل ديال بولندا. שעד שאנחנו מדברים היום בערב, הם كيف ما تتعرفوا الطبيعة عندهم ولا اروع. كيف ما كتشوفوا يعني شي فيها ما يتشاف كراكوف. اللي بغى يجي لهنايا، اللي بغى يجي لبولندا، راه بولندا جميلة جدا، جميلة جدا ورائعه، فيها ما يتشاف، فيها ما يتكال، فيها ما يتشرى، يعني فيها بزاف ديال الحوايج. اللي كيعجبو السفر والاستكشاف وهذا راه كاين ما عطا الله. في واحد الوقت لتحت راه كاين كلشي، ديك البلاصة كاينه عامرة بالماء، دابا راه ما بقاش فيها الماء. واحد الزمان كاين داكشي كاين فيه الماء، هذيك البلاصة كاين فيها الماء واحد الوقت، دابا ما كاينش فيها. كيف ما كتشوفوا هذا الفنان التشكيلي، الفنان التشكيلي داروا ليه هنايا التمثال في كراكوف، في ال centre ديال كراكوف، وهذه هي سميتو، السمية ديالو جان ماتيكو، مزيود في 1838 ومات في 1893. كيف ما كتشوفوا. المكان اللي داروا فيه التمثال من اجمل الاماكن في هذه البلاصة هذه، في هذه المنطقة هذه. كيف ما كتشوفوا الجمالية ديال الخضوريه، الطبيعة، الاشجار، الحمام، الغربان. شوفوا الغربان، normalement خص الغربان يديروا، خص الغربان يكونوا تيتضربوا مع الحمام. شوفوا هنايا كلشي مسالم، حتى الحيوانات عندهم مسالمه، هما الغربان وهما الحميمات، كاينش اللي يدروجي حتى نتوما. كيف ما كتشوفوا الجمالية ديال هذا المكان هذا، والشمس شوفوا كيفاش شرقات ما شاء الله. شفتوا انا خلقه معكم السعادة وخلقه معكم الجمال وسميتو، كنتسالى معكم، كندور لكم شكون اللي بحالكم. المهم ما تنسونيش في abonner وما تنسونيش في سميتو شي اعجاب يكون زوين، خليوني نتشجعوا نسافروا شي بلايص اخرين، نديكم لبلايص اخرين، نبقاو ندير لكم. اللعيبات، فيديوهات، ونستمتعوا وتستمتعوا معنا. هاد شوية ديال التشجيعات ديالكم راه كلشي غادي يكون بخير. يلا ما تنساوش abonnez واشتراك، معذورين، abonnez وشي تعليق زويون. شوفوا بعدا فين انا باش تشوفوا الجمالية والروعه ديال هذا المكان. ما تخافش، انا ما نقدرش ندخل، ما بغيتش ندخل للدار دابا. شوفوا، يعني بلد تاريخية فيها التاريخ وتاريخ كبير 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 بزاف. شوفوا الروعة ديال هذا المكان. الجو ديال هذا النهار الجو زوين معتدل رائع. الناس خارجين كيتساراو، السياح بطبيعة الحال. السياحة هنا بطبيعة الحال من أروع ما يكون. بولندا كنسميها أنايا بولندا، بولندا الجميلة، بولندا، بولندا الرائعة ولا أروع صراحة. هذه المخبزة، شوف الذكر ديالها. وصلنا ربما إلى نهاية الفيديو. غنقول لكم تهلاو في راسكم وبزاف، وما تنساونيش في abonner، ما تنساونيش في اعجاب، ما تنساونيش في تعليق يكون زوين زوين بزاف. صافي، وتهلاو ليا في راسكم، والى اللقاء، bye.